مشاهدين، اليوم رح نحكي عن الشوكولا. من جمعتين كان عندنا حلقة كتير حلوة، كنا بميلانو اكسبو، كان في عملنا فيزيت كتير مهضومة كتير حلوة بالبلجيوم ستاند بافيليون، وشفنا كل السبيشاليتي فروم بلجيوم. فكان في الفريت، المول، الجوفر، البيرة، واكيد كان في شوكولا. خلينا نحكي شوي عن الشوكولا، عن تاريخه، عن قصته. الشوكولا بيخلق بامريكا الجنوبيه، مينلي بمكسيكو من الوف السنين. في عندنا الشجره، شجره الكاكاو، من هونيك بتطلع شوي على شوي بتنتقل صوب امريكا الجنوبيه. هون عم نشوف الكاكاو. لكن ميشيل، عم نعمل اليوم حلقه عن الشوكليت. شفنا الكابوس دو كاكاو مثل ما بيسمون هالفواكه اللي هو اصلا مر، يعني ما بيتاكل، مع انه في انديجينس بيبل بمناطق جنوب امريكا بيذوبون، بيعملوا فيه المشروب السخن اجى قبل الهوت شوكليت، ولكن غير طعمه كليا. ما كان في الكريمه، ما كان في السكر، ما كان في الفات تبعه. حلو لما بنقعد معك البير انه انت خبير. بالاشياء اللي بحبها بس. بالاشياء اللي بتحبها. مين ما بيحب الشوكولا؟ فعلا الشوكولا بيخلق بامريكا الجنوبيه من ايام المايا. من المايا بعدين بينتقل على جنوب امريكا، يعني صوب بيرو بوليفيا عن الازتك. ومن هونيك فعلا بهالفتره هيدي كانوا يشربوا، وكانوا كمان يعملوا له نوع ليوفيليزاسيون، ينشفوه مشان كمان لما يسافروا يقدروا ياخذوه معهم ليضاين اكثر. ليضاين اكثر، كان يضاين سنين. فمن هونيك اجوا الاسبان معهم، اخذوه معهم، انتقل، راح على ايجيا، على فار ايست، على اندونيسيا، ومن هونيك كمان راح بعدين على افريقيا. هلا لما بنحكي شوكولا بنحكي اوروبا اكثر، يعني باوروبا بركي لعرفوا هيك يستفيدوا من النكهات، يخلطوه مع اشياء. يعني الشوكولا اليوم لما بدك تروح على ريفرنس شوكولا بتفكر بالبلجيكي، بالسويسراني. اكيد. اليوم الريفيرنس بالشوكولا هي الكونسامشن، هي بتصير مينلي ببلاد الشمال، يعني 80% من الكونسامشن العالميه هي بتصير بين امريكا ويوروب. بس البرودكشن هي بتصير تحت الاكواتور، في باند كثير واسع، في تقريبا 40-50 بلد اللي اليوم بينجوا الشوكولا، بينجوا الكاكاو. وبعدين من هونيك بيروح بيتصدر على البلاد الشمال اللي بعدين بنجو بالطريقه اللي نحن بنعرفها اللي هي الشوكولا. بس نحن كثير مهم نسبه لنا نميز بين الكاكاو والشوكولا، لان في ليتل بيت اوف كونفيوجن بين شوكولا نوار وشوكولا بلون، مش كلنا بنعرف شو هو الفرق. فخلينا نفسر قبل كل شيء شو هو الكاكاو. الكاكاو هي في شجره اللي هي الكاكاويه اللي بتخلق مثل ما قلنا بامريكا الجنوبيه، اللي بعدين منتشره بغير بلاد. هيدي الشجره كثير صعب انه تخلق ناتشورالي، لان قبل كل شيء في عندها الورده منها شكلها مش كثير حلو، فاي داز نوت اتراكت الانسكت، فما بيروحوا يعني الحشرات خلينا نروح على غير شجره احلى. هيدي ما بتشهي، منها اتراكتيف فعلا، منها اتراكتيف. وبعدين البولين تبعها بيلزق كثير، فالهواء كمان ما بيطيره. لكن شو الاشياء اللي بتخليه يتكاثر؟ وكمان شيء زياده انه ما بيعيش الا يومين. اللي بيخليه انه ينتقل من ورده للثانيه هي في حشرات كثير صغيره اللي هيك من وقت لوقت بيروحوا عليها وبينتقلوا من ورده لورده ثانيه، ولكن هالبولينيزاسيون هي كثير قليله. بعدين وانس راحت على صار فيها البولينيزاسيون، كثير صعب انه الورده تعيش بالشجره، لان كمان الشجره ناشفه
وبما انه ناشفه ما بتجيها كل الصيف فما بتغذيها منشان بعدين من هالورده لتصير يعني حتى ورد الشجره مش مبسوطين بوضعهم. مش مبسوطين، كارثه. وبعدين لما خلقوا في جزء كبير من هالفروت كمان بيموتوا، فبالاخر كل شجره كاكاو ما بتعطي بالسنه الا كيلو كاكاو، يعني almost nothing. واو. بتعرف انت كم كيلو كاكاو بتاكل بالسنه؟ انا شخصيا ايه بفضل ما نفتح هيك مواضيع على الهواء يعني ما لا مش كثير مش كتير، بس ولكن ببلادنا بناكل تقريبا بين 7 ل 10 كيلو شوكولا بالسنه. واو. which is a lot. يعني منتوج 7 ل 10 شجرات. لا حتى لا حتى كثير اشياء على حتى اكثر. معناتها انت عندك اليوم بعده بلاد عندك تقريبا يمكن 10 شجرات اما 15 شجره بس لك كل سنه رح ينجوا لك الكاكاو منشان نعمل فيه بس هيدي مسؤوليه كثير. هيدي مسؤوليه. هلا اليوم في انتاج كثير كبير بيطلع بافريقيا، صاروا من المين بروديوسر، ولكن بالاخر الحبوب الكاكاو ان في 3 مين كولتيفار او كاكاو. في واحده منهم بياخذ تقريبا 70% اللي منها كثير فليفرد اللي بتروح اكثر شيء للاندستري، وفي عندك الجران ماتر شوكولاتيه اللي يعني بياخذوا حبه ثانيه اسمها كريولا اللي هي بتاخذ تقريبا 10% من الانتاج العالمي. ولكن هيدي اللي اكثر شيء بتحبس نكهات. مزبوط، هيدي اللي عندها اكثر شيء اروما، هديك اسهل شوي من شان ننتجها ولكن ما عندها كثير اروما. فمن فكل هالبلاد بيستعملوا mainly 3 kind of cultivar. ولكن لما بتطلع ببلد او بتطلع ببلد ثاني النكهه هي مش نفسها. منشان هيك اكثريه الشركات بياخذوا كاكاو من عده بلاد من عده سورسز بيخلطوهم سوا منشان يكون في كل سنه يكون في كونسيستنسي بالتيست. مثل بعض انواع المبيد يلي تماي تفرق كثير بيخلطوا بشكل يوصلوا لشيء اقرب عن منتوج سنه الماضيه للسنين الجايه. مزبوط، مثل النبيد مثل الشامبانيا عاده بيعملوا كمان بياخذوا نبيد من عده سنين. نعم. منشان دائما يكون في الكونسيستنسي بالطعمه، فهالشيء كمان اليوم بيصير بالكاكاو. فمثل ما شفنا مش بس انه هالشجره كثير صعبه لتعيش منشان بعدين تعطي هالحبه، بس كمان في لوت اوف اوبستكلز اللي هي انه ما لازم تكون طيب ليش حبيناها؟ يعني الشوكولا يعني كل شيء ضده. هو طريقة يعني هالشجرة كيف بتنمى، انه باخر الدنيا انه لما وصلوها الاسبان الكونكيستاتور ورجعوا ما كان في شيء بيخليها تكون من الاشياء اللي هالقد محبوبة. مزبوط، خاصة انه طعمتها كثير مرة، وهي فعلا طعمتها كثير مرة. بنلاقيها بين الصفر و 800 متر، بس ما بتحب كثير الشمس، يعني اذا في كثير شمس بيحرقوا لها للشجرة وراءها. So it needs protection، معناتها بدها تكون كمان بمنطقة فيها كمان شجر أكبر منشان يحموها، فكل شيء صعب. هلا بعدين لما وصلت على يوروب كانوا يشربوها، ولكن في شخص ما رح نعمل له دعاية هون لأن كلنا بنعرفه أصلا، مش منه ناطر مسيو غورمي يعمل له دعاية، اسمه مسيو كادبوري. مسيو كادبوري شاف انه it was very fatty، فعمل طريقة منشان يكبس هالكاكاو ويطلع منهم الفات اللي هو بيصير بار دو كاكاو. نعم. فخلى جزء بالفات بالكاكاو وجزء طلعه. بهالطريقه هيدي طلع الشوكولا صار ليتل بيت مور فاتي، وزدنا له السكر وصرنا اليوم عم نقدر ناكله. هلا نحن في عندنا فيديو ثاني رح نقدر نطلع عليه لنشوف شو هو البروسيس. فيديو عند كمان شيف دو كوزين كثير مهم اللي فاتح الاتوليه دو شوكولا له كمان منه عايز دعايتي. رح نشوف كل البروسيس تبع الشوكولا. On voulait faire un atelier, donc on en a pris les codes avec les briques, avec l'acier, avec toutes ces choses-là, avec du béton. Et puis c'est pas un atelier de démonstration, c'est vraiment un atelier où tout est produit ici. Donc c'est un atelier qui vit, qui se patine avec le temps. La première étape, c'est la torréfaction. On va mettre une cinquantaine de kilos dans la trémie du torréfacteur. On ouvre la trappe et là, les fèves descendent dans le tambour. Le tambour va brasser les fèves et on a un brûleur à gaz à l'arrière de la machine qui permet d'apporter la chaleur, les calories. Ces fèves-là vont être mises dans le casse-cacao Tarare. Les fèves sont concassées. À la sortie de la machine, à la sortie du casse-cacao, on obtient le gruet, donc ce qui est la fève de cacao concassée, propre, séparée de sa peau.
Ensuite, on passe à l'étape suivante qui s'appelle le broyage donc, du gruet. En broyant le gruet, on va obtenir la pâte de cacao. Dans l'étape après le broyage des fèves de cacao, c'est l'étape du pétrin dans laquelle on va mélanger tous les ingrédients. Au-delà de mélanger tous les ingrédients, c'est également pour obtenir une pâte qui soit très homogène, de manière à passer à l'étape suivante, qui est l'étape du broyage. L'étape du broyage, c'est une broyeuse raffineuse qui est constituée de 3 gros cylindres extrêmement lourds. Cette pâte de chocolat passe au travers des cylindres et en ressort parfaitement broyée. Donc on a déjà quelque chose qu'on pourrait considérer comme être du chocolat. Pour l'aboutir, il va falloir l'affiner et ce travail d'affinage va se passer dans une machine qui s'appelle la conche. La conche, c'est un mélangeur puissant dans lequel est mis cette pâte de chocolat broyée. Toutes ces nouvelles particules vont être lissées, vont être usées, vont être polies par les pales de la conche. La rotation des pales fait rentrer de l'air naturellement à l'intérieur du chocolat et cet air va oxygéner le chocolat. On va changer la texture, on va changer le goût également lors de cette étape-là. La manufacture, vraiment, ce qui fait sa différence, c'est de travailler depuis les fèves de cacao. Je pense qu'il y a très peu de chocolatiers qui travaillent depuis les fèves de cacao. Donc voilà, c'est ça notre différence. Par conséquent, ce sera le goût, évidemment. C'est absolument pas pour dire qu'on est meilleur, c'est tout simplement pour dire qu'on est un peu différent et qu'on apporte une singularité, en espérant que ça plaise au plus grand nombre. مشوار الشوكولا من الحبة من الفواكه بساوث أمريكا جنوب أمريكا لحد اللقمة اللي عم ناكلها مشوار طويل كتير وشفنا بالريبورتاج كيف قطع بعدة بروسيسز كرمال نستخرج البطر زبدة الشوكولا نزيد له نكهات ونحوله. كان بدك تقول شيء عن الشوكولا الابيض؟ انا بحب هالخبريه لانه على عكس ما الناس بتفكر انه لا ما في شوكولا ابيض. صحيح، هو فعلا الشوكولا اللي نحن بناكله هي البات دو شوكولا اللي هي الشوكولا اللي كسرناه عملنا له قشرته، بعد ما عملنا له قشرته عملنا له صار بات، جزء ثاني عملنا له نفس البروسيس بس بعد عملنا له الزبده، هدول اثنين خلطناهم عملنا نوع بودره فيهم، بعدين زدنا لهم السكر. هلا اذا بيكون شوكولا اولي بنزيد لهم كمان الحليب، والشوكولا بلون هو فعلا منه شوكولا. يعني فيه كل شيء ثاني ما عدا فواكه الشوكولا، يعني فيه الزبده، فيه الحليب، فيه السكر. لا، الشوكولا بلون هو كمان بروسيس اخترعوه شركه نيسلي لان كان عندهم اكسس اوف بار دو كاكاو كوكو باتر، كان في اكسس فاخذوا هالزبده وخلطوها مع الحليب ومع السكر بس ما فيها كاكاو. فاليوم الشوكولا بلون بنسميه شوكولا ولكن ما في جواته كاكاو، في بس البار دو كاكاو. اوكي. ميشيل، شو بدنا ننهي؟ يعني كيف واحد اكثر شيء يستمتع بالشوكولا؟ في ناس تحب مع القهوه، في ناس حولته كمان للاكل، يعني مش بالحلويات، مع اللحمه مع الدجاج. شو اللي بيخلي الشوكولا يطلع نكهته كلها؟ نكست ويك نحن رح نكمل الحلقه، رح نفوت بكل شيء تيستينج الشوكولا، رح نحكي شوي عن هاو وي تيست شوكولات. هلا بنقدر نقوله انه اليوم الشوكولا الابيض اللي مثل ما قلنا منه شوكولا هو شيء بيحبوه الاولاد لان عنده كثير طعمه سكر، نحن اليوم بنحب طعمه السكر، فلما في حليب لما في سكر عم نحب هالشوكولا، ولكن الشوكولا مشان نقدر نلتز فيه لازم ندوقه بالفليفر الاوريجينال، معناتها بدنا نروح على شوكولا مع ريت اوف كاكاو كثير عالي، قد ما هو دارك قد ما بنحس بالشوكولا، اكيد قد ما هو مر كمان. فبس منشان نشوف شو الرايت بالانس، منشان نحن يكون عندنا هالاكسبيرينس ديغوستاتيف الكامله، لازم يمكن نعمل تيستينج من البيتر 1
اللي هو عنده الحلقه اخر شيء لما ينزع لك استدواء. هذا اكيد، هذا بدنا ننهي فيه، ولكن في بالانس اللي نحن بنحبه، ولكن كمان اللي نحن بنحبه منه ابسولوت، يعني ما ضروري انه نحن ناكل هالشوكولا بكل حياتنا. الحلو كمان انه نقدر نميز. وفي كمان اليوم شوكولا مع عده فليفرز، مع ليمون، مع جينجر، مع اورنج، اكيد مع كل شيء، في درايد فروتس، مع ملح، مع انا بيستاشيوز. 88.5%. انت شو؟ انا اكثر على 70، بس من وقت لوقت لما هيك عندي مثل ما في الفان دو ميديتاسيون، نسبه لإلي في الشوكولا دو ميديتاسيون، اللي باخر السهره بقعد على الفوتوي بقرا كتاب وبدوق هيك، بخلي شقفه شوكولا تذوب لمهله بتمي، بحس كل الاروما بشمهم وهيدي بتعطي كل الفليفر الطيبه. سو اتس ان اكسبيرينس. ثانك يو ميشيل. وقفه نحن بنكمل نهارنا.